يمكن من اكتر الطلبات اللي بتطلب مني في القناه هي فكره ان احنا عايزين دروس اكتر عن التلوين او عايزين نطلع الوان سينمائيه. فالنهارده انا جاي اقول لك على طريقه تخليك تطلع الوان سينمائيه احترافيه بمنتهى البساطه بضغطه زرار واحده. ومش بس هكلمك على برنامج واحد، ولكن هكلمك على 3 برامج: ادوبي بريمير برو وادوبي افتر افكتس ودافينشي ريزولف، وهتستخدم فيهم نفس التكنيك اللي هقول لك عليه. ومش بس كده، اي برنامج في الدنيا انت شغال عليه تقدر تستخدم فيه نفس التكنيك اللي بقول لك عليه النهارده. بس كل اللي انا طالبه منك دلوقتي انك تفضل متابع الدرس ده خطوه بخطوه علشان تطلع الالوان اللي هقولك عليها دلوقتي. فبدون ما اتكلم كتير، يلا بينا نشوف مع بعض الدرس ده. يا اهلا بيكم يا احلى شباب، وزي ما اتفقت معاكم كده في الانترو او في المقدمه بتاعت الدرس بتاعنا النهارده، انا جاي النهارده اقول لك ازاي تقدر تعمل الوان سينمائيه بمنتهى البساطه والسهوله. وحقيقي الموضوع هيبهرك. بس كل اللي انا طالبه منك دلوقتي انك تنزل تشترك في القناه وتفعل زرار الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديده. انا مش عارف ليه ما اشتركتش في القناه، عندك 300 درس في القناه هينقلوا مستوى الايديت بتاعك في حته تانية خالص. فلو ما اشتركتش انت الخسران، انت حر يعني براحتك. ولكن خليني بدون ما اتكلم كتير كده النهارده اتكلم معاكم على فكره السينماتيك لوك. طيب، الفكره هنا بمنتهى البساطه يا شباب ان انا جايب لكم موقع من الاخر. الموقع ده عليه كل حاجه بدون ما تدفع اي فلوس. لو فتحنا الموقع هو اسمه فريش لوتس بالشكل ده. طبعا الموقع ده تحفه جدا، وعايز اقول لك ان انت حتى لو عندك لوت انت بتحبه تقدر ان انت ترفعه باسمك على الموقع وتسيبه علشان لو حد حابب ان هو يستفيد بيه يعني. ولكن كميه اللوتس اللي على الموقع ده فظيعه جدا جدا، هتطلع لك الشغل اللي انت عايزه كله. طيب لو جيت هنا كده دوست على براوز لوتس بالشكل ده، هيبتدي يظهر لك كده كل اللوتس اللي انت ممكن تتخيلها. فمثلا هنا لو عجبك حاجه اسمها جرين اند اورنج، كل اللي انت هتعمله ان انت هتدخل وهتعمل داونلود وخلاص على كده، وبعد كده تعدل في البرنامج اللي انت عايزه. طيب هل بس كده الموقع بيوفر الحاجات دي؟ يعني مثلا هنا كده بيقول لك اورنج جرين لوت، انا عاجبني جدا لوت زي كده مثلا. كل اللي انا هعمله ان انا هعمله اوبن كده بالشكل ده، هدخل عليه هتلاقي على طول داونلود هنا بمنتهى البساطه. كل اللي انت هتعمله هتعمل داونلود كده. وهنا على فكره بيجيب لك كمان الفرق ما بين الصوره في الاول والصوره بعد ما ضاف لها اللوت. بص كده. طيب حلو جدا. خلينا مثلا في حاجه يعني تاني مهمه جدا، وانا يعني بحب ان انا اعملها دايما. بص مثلا كل لوك دي يعني هنا بيدي لك لون تحفه. انا على فكره جربت حاجات كتير من عليه وكلها رهيبه جدا. طيب الحاجه التانيه المبهره بقى ان انت ممكن تعمل سيرش على اي حاجه انت عايزها. فلو دوست سيرش هنا كده بيدي لك الجاما، بيدي لك التنت، بيدي لك الستايل اللي انت عايزه، والاسم لو انت عايز يعني تدور بالاسم. كمان في حاجه مهمه جدا هنا كده، ان انت لو بتحب مثلا درجات الوان معينه، يعني مثلا بحب انا الجرين مثلا، فابتدي ان انا ادوس على الجرين هيجيب لي كل درجات الجرين. بص كده، شايف بقى الموضوع خطير ازاي؟ يعني سينماتيك جرين مثلا اهو، في عندك مثلا جرين ناتشر، عندك مثلا يعني كل اللي انت عايزه. طيب خلينا ننزل اي حاجه. انا نزلت واحده، وخلينا ننزل مثلا الجرين دي، انا كنت منزلها قبل كده بس خلينا ننزلها تاني معاكم اهو. يعني خليني اعمل كده وابتدي ان انا اعمل داونلود كده، وبيقول لك دي الصوره في الاول متصوره اس لوج بالشكل ده، او زي ما المصورين بتوع الفوتو بيقولوا عليها رو، يعني من غير الوان. وبعد كده بعد ما ضفنا ليها اللوت بشكلها كده. طيب انا دلوقتي نزلت اللوت عندي، وعندي يعني جايب انا مشهد. وعلى فكره عايز اقول لك ان المشاهد اللي انا جبتها وهشتغل عليها النهارده هتلاقوها موجوده في صندوق الوصف او في الديسكربشن، مع كمان اللوتس اللي انا بجرب عليها، علشان تبقى بتتابع معايا خطوه بخطوه وما تحسش ان في حاجه مختلفه وانت بتشوف الدرس يعني. طيب كل اللي انا هعمله دلوقتي ان انا هدخل كده هجيب مثلا مشهد زي المشهد ده، وابتدي ان انا اضيفه على البريمير. ما يهمنيش الصوت، انا عايز الصوره بس. فخلينا نشوف كده. طبعا المشهد ده بدون اي تلوين، بدون اي حاجه خالص. انا دلوقتي عايز اضيف له بقى اللوت اللي انا جبته ده. اعمل ايه؟ كل اللي انت هتعمله ان انت هتدخل على القائمه بتاع اللوميتري كلر، ولو انت ما لقيتهاش هتلاقيها موجوده في الويندو من فوق كده، هتنزل تدوس على اللوميتري كلر. طيب انا جايبها عندي هنا كده موجوده، انا حاططها في القوائم اللي موجوده عندي في البريمير. بعد كده هتدخل طبعا لو لقيتها مقفوله بالشكل ده، انا بحاول يعني اشرح بكل التفصيل اهو علشان الناس اللي لسه اول مره تتعامل مع الموضوع. وكنت شارح على فكره يعني قصه كبيره في التلوين كده، هسيبها لك دلوقتي في الاي اللي هتظهر من فوق، علشان لو انت عايز تراجع الدرس ده هتلاقي فيه حاجات مهمه جدا في التلوين. طيب خلينا ندخل على الكرييتيف هنا. لما ادوس على الكرييتيف كده بيديني هنا كده اللوك بتاعي. كل اللي انا هعمله ان انا هدوس على براوز من هنا كده، وهختار بقى اللوك اللي انا جبته
جبته او اللوت اللي انا جبته من على الموقع. فادي في الداونلود انا كنت منزله اهو، شايف زي ما انت يعني شايف كده، لو انا دوست عليه كده مجرد ما بضغط عليه بيجيب لي على طول اللوك بتاعي بالشكل ده. وعايز اقول لك ان اللومتري كلر هنا مرتبطه بحاجه اسمها اللومتري سكوبس، كنت شرحتها قبل كده في الدرس اللي انا سبته لك في الاي، ادخل عليها وشوفها، بس انا هقولها بطريقه سهله تاني هنا كده. كل اللي انت هتعمله دلوقتي ان انت هتدخل على اللومتري سكوبس كده، وهتلاقي ان هي يعني ممكن تكون يعني بتاخد وقت عقبال ما بتظهر معاك بالشكل ده. لو لقيت ان الموضوع تقيل لان في اللوتس بيبقى تقيل شويه، اعمل كده بدل ما هي فول خليها مثلا 1:4 كده او 1/4. تمام. طيب عندي هنا كده الشادو طالع لفوق، لو انت عايز الشادو بتاعك يبقى مظبوط جدا ممكن تنزل الشادو، في ناس بتحب الطريقه دي بس انا بحب ان الشادو يكون تحت هنا كده. الشادو علشان يكون مظبوط عندي اخلي الجزء بتاع الشادو او البلاك اللي موجود من تحت ده عند الزيرو. خلاص، فنيجي نعمل ده ازاي؟ بعد ما ضفت اللوت ببتدي ان انا اعدل عليه عادي جدا على فكره. وهنا برضو ممكن تضيف ساتوريشن، يعني ممكن تزود الساتوريشن شويه في الفيديو بتاعك كده او في الصوره بتاعتك. بعد كده تنزل على الكيرف، دي اسهل طريقه تعمل بيها الفكره اللي انا بقول لك عليها. تبقى فاتح عندك السكوبس، ولو لقيت السكوبس دي مثلا ملونه تقدر تدوس عليها كليك يمين. طبعا اللي يهمني هنا ان يكون ظاهر عندي الويف فورم، هتفهم كل ده من الدرس اللي انا قلت لك عليه. تمام. طيب يهمني ان هي تكون ويف فورم علشان اشوف الاناره او الاضاءه اللي داخله للفيديو بتاعي. وبعد كده هاجي على الويف فورم، طيب اخليها لومه بدل ما هي ار جي بي، لان ممكن تظهر معاك بالشكل ده. انا مش عايزها تبقى متلونه، انا كل اللي انا عايزه انها تبقى لومه، تبقى ابيض واسود بالشكل اللي انت شايفه قدامك ده. حلو جدا. هاجي بعد كده عند الكيرف الماستر الاساسي اللي هو لونه ابيض ده، وهمسك كده البلاك بتاعي وابتدي ان انا اسحبه لتحت. طبعا بياخد وقت شويه اهو عقبال ما بيتاثر، بص كده، بس طبعا يعني بيديني التاثير في الاخر اللي انت شايفه قدامك ده. بص يعني انا زودت الاسود شويه، خلينا نعلي الهايلايت شويه كده لفوق بالشكل ده. طبعا بص النتيجه بقت مبهره ازاي. وعايز اقول لك على تريكيه مهمه جدا على فكره مش كل الناس تعرفها. لو انت عايز تشوف الصوره قبل وبعد او الفيديو بتاعك قبل وبعد، بدل ما تروح، الناس بتعمل ايه؟ بتروح للافكت كنترولز وتيجي على اللومتري كلر وتروح قافله الاف اكس، فدي الصوره الرو اللي هي او الاس لوج، ودي بعد ما ضفت لها اللوت وعدلت عليه. بصوا بقى السينماتيك عامل ايه. تمام. طيب بدل ما تروح لللومتري كلر وتفتح الافكت كنترول، لا انا عايزك وانت فاتح كده اللومتري كلر من هنا كده، عايز اقفل التاثيرات بتاعه الاف اكس ده او التاثيرات بتاعه اللون اللي انا حطيته ده. يعني بمنتهى البساطه في طريقه كده وتركية حلوه جدا. لو انت جيت دوست على البلس اللي تحت الشاشه اللي موجوده في البروجرام، لو دوست على البلس اللي موجوده هنا كده هتلاقي في علامه اسمها اف اكس، هات العلامه دي حطها تحت هنا كده ودوس اوكي. بص بقى هنا هيشيل لك اي تاثير انت حاطه على الفيديو بتاعك، مجرد ما بتضغط على العلامه دي بيشيل التاثير، بيرجع لك الفيديو لوضعه الاساسي. ومجرد ما بتدوس عليها بيقول لك دي الافكتات اللي انت عملتها، فبدل ما تروح الافكت كنترولز وتدخل عليه والكلام ده كله. كمان تقدر تضيف كده السينماتيك بار او اللي بنسميه سكوب، سينما سكوب. يعني ازاي بقى تقدر تعمل يعني ادجستمنت لاير عاديه جدا. بص بقى يعني الموضوع طلع سينمائي جدا ازاي، بحاجه بسيطه جدا وسهله جدا. تيجي تدخل على الافكت كنترولز من هنا كده ونخلي مثلا التوب بتاعنا في الكروب. طبعا الكروب موجود هنا بشكل اساسي في نسخه 2025 من البريمير، ولكن في النسخ اللي قبل كده انت بتضيفه كافكت. بنيجي على التوب نكتب 13 مثلا، ونيجي على البوتوم ونكتب 13 مثلا، وهيدي لك السينماتيك بار اللي انت شايفه ده. واتفرج بقى على المشهد يا معلم وعيش حياتك. بص قبل وبص بعد، الموضوع طالع سينمائي خطير جدا جدا زي ما انت شايف، وكل ده بلوت واحد بس انت نزلته واتعاملت معاه بمنتهى البساطه. طب دي الطريقه بالنسبه للبريمير. بالنسبه للافتر افكت انا يعني بكلمك علشان الناس اللي بتشتغل برضو على الافتر افكت وعلى الدافينشي تقدر ان هي تتابع معايا. خلينا نفتح كده الافتر افكتس، نفس الطريقه اللي انا عملتها في البريمير هنعملها في الافتر افكت الموضوع. بس انا ما بنصحش حد انه يمنتج على الافتر افكت لان هو مش برنامج مونتاج، هو البرنامج ده برنامج يعني موشن جرافيكس، فما بنصحش حد يمنتج عليه عشان الموضوع هيكون تقيل معاك، يعني مش هتقدر تشتغل عليه كويس. طيب خلينا نيجي برضو على الديسكتوب وننزل اللقطه بتاعتنا، نفس اللقطه اهي. كل اللي انت هتعمله هتسحبها كده على كومبوزيشن جديد مثلا، او هتنزلها بالابعاد اللي انت عايزها، نفس اللقطه اللي انا جبتها اهي. بعد كده هتيجي طبعا انا عايز دلوقتي اللومتري كلر، فهتيجي تدخل على الكلر كوريكشن في الافكتات من هنا كده، هتلاقي اللومتري كلر موجود عندك من تحت. خلينا ننزل كده شويه، ادي اللومتري كلر موجود اهو. كل اللي انت هتعمله ان انت هتسحبه وتضيفه على اللقطه بتاعتك. هتيجي برضو تدخل على الكرييتيف، هتيجي تدخل هنا كده وتعمل براوز، وهنجيب برضو نفس اللوت بتاعنا. خلينا ندخل في الداونلود، ادي اللوت بتاعنا اللي هو الجرين اللي احنا ضفناه، نفس الكلام حصل. برضو هتدخل على الكيرف وبنفس الطريقه هتعمل نفس اللي احنا عملناه. هننزل، بس طبعا هنا مفيش سكوبس فاحنا مش عارفين نشوف الشادو شكله ايه، لان ده زي ما قلت لك مش برنامج اديت يعني. بس خلينا نعملها كده لغايه ما نشوفها مناسبه اهي. شايف؟ بص كده اهو،
ونغمق شويه، الموضوع طالع رهيب جدا. طيب نطلع فوق برضو نفس الاختيار بتاعنا، هنيجي كده في البيزك وهننزل تحت على الساتوريشن وهنزود الساتوريشن اللي موجود في الصوره. الموضوع طالع تحفه جدا. طب افرض انا دلوقتي عايز اعمل السينماتيك بار بقى، سهل جدا. تيجي تعمل كده نيو، وتيجي تعمل مثلا ايه سوليد، يعني نعمل سوليد كده اهو باي لون انت عايزه. هنقول مثلا لون اسود علشان التايتل او السينماتيك بار بيكون لونه اسود. تمام. انت ممكن تعمل كده وبعد كده تعمل ماسك. يعني بص كده، انا هاجي ادوس على العلامه بتاعه الماسك، بس هكون دايس على السوليد دي وهدوس على الماسك كده 2 كليك اهو. بعد كده انزل الجزء ده لتحت شويه هنا، وطلع ده لفوق شويه حسب ما انت عايز. طب هتقول لي ما هو في النص كده، انا فين السينماتيك بار بقى؟ تعالى هنا كده في الماسك بتاعك واعمل انفرت، اعكسه، يبقى انت عملت السينماتيك بار بتاعك اهو، وعملت لقطه سينمائيه على ادوبي افتر افكتس بمنتهى البساطه والسهوله. طب الناس اللي بتشتغل على الدافينشي يعملوا ايه بقى؟ تعالى اقول لك. كل اللي انت هتعمله، انا دخلت على الدافينشي فتحت مشروع اهو. كل اللي انا هعمله دلوقتي ان انا يعني هاجي ادوس كليك يمين، اقول له امبورت ميديا بالشكل ده، وهجيب الفيديو بتاعي هنزله على التايم لاين. طبعا انا فاتح الايديت بتاعتي. طيب هل دلوقتي هضيفه بنفس الطريقه؟ لا، الموضوع هنا مختلف شويه. كل اللي انت هتعمله دلوقتي ان انت هتيجي تدوس على السيتنج الموجوده من تحت كده، بعد كده هتدخل على حاجه اسمها كلر مانجمنت هنا كده في الدافينشي، وبعد كده تنزل تحت خالص هتلاقي في حاجه اسمها اوبن لوت فولدر. ده الفولدر اللي فيه كل اللوتس بتاعتك. طيب خلينا نيجي كده بره، وعايز اقول لك اعملها في فولدر جديد بره علشان الموضوع يكون سهل عليك وتعرف توصل لها. يعني مثلا هضم اللوتس اللي انا منزلها دي احطها في فولدر جديد كده مثلا، وهكتب عليها سينماتيك اهو. خلينا نكتب كلمة سينماتيك كده، واحط بقى كل الحاجات اللي انا نزلتها دي. انا طبعا هستخدم الجرين اللي احنا استخدمناها، فهبتدي ان انا احطها جوه السينماتيك دي. هاجي ادوس على الفولدر ده كنترول سي او كوماند سي، وهدخل كده في اي مكان هنا، وابتدي ان انا اعمل بيست في الفولدر ده. تمام. وخلينا نشوف سينماتيك موجود هنا. سينماتيك اهو موجود سينماتيك، بس لان في سينماتيك لوت. طيب اقفل بقى الفولدر ده خلاص، واقفل كل حاجه. بعد كده لازم تيجي هنا كده وتعمل ابديت ليست. بس قبل ما تعمل الفكره دي هتلاقي في حاجه اسمها تريلينر هنا كده، هتخليها تيتشر هيدرال. خلاص الاسم صعب شويه، يعني كويس ان احنا قلناه مظبوط. بعد كده هتيجي تعمل ابديت ليست هنا كده، وخلصت الموضوع هتيجي تدوس سيف. بعد كده هتدخل على القائمه بتاعه الكالر اللي موجوده عندك، وتدخل على اللوتس بالشكل ده، وتدور على السينماتيك اللي انت ضفته. تعالوا اهو، ادي السينماتيك اللي انا ضفته، وهتلاقي فيه الجرين نيتشر اهو. الجرين نيتشر كل اللي انت هتعمله كده هتدوس كليك يمين وتقول له ابلاي للكلام ده، للنود دي اهي اتطبقت هنا. طيب اعمل ايه؟ اعمل يعني السكوبس بقى ازاي بتاعتي اظبطها. كل اللي انت هتعمله، بص العلامه اللي موجوده من تحت دي ممكن تلاقيها مظبوطه على العلامه بتاعه الكي فريمز هنا. كل اللي انت هتعمله ان انت هتدخل على السكوبس هنا، هتلاقي نفس الكلام اللي موجود في ادوبي بريمير برو بالظبط، نفس السكوبس بالظبط. طيب انا هنا ظابط على الويف فورم علشان ممكن تبقى مظبوطه على البريد، لا احنا هنظبطها على الويف فورم زي ما احنا شايفين. وانا عايز اخليها ابيض واسود، فهدوس على السيتنج من هنا كده، بدل ما هي كلرايز هنا كده هشيل الكلرايز دي واخليها كده، وهدوس على الواي. تمام، مش الار جي بي، هدوس على الواي كده بقيت ابيض واسود عندي. طيب حابب ان انا انزل البلاك شويه، فهتيجي هنا كده على الليفت، وهتبتدي بالبكره بتاعه الماوس، يا اما تسحب كده لتحت بالبكره بتاعه الماوس، بص بتنزل معايا ازاي، يا اما تمسك البكره دي نفسها وتحركها كده اهي، فالشادو او البلاك ابتدى ينزل معايا. لو عايز تعلي الهايلايت هتيجي على الجين هنا كده وتعلي الهايلايت سنه. تمام. لو عايز الجاما الجزء اللي في النص اللي هو زي الميد تونز كده، هتبتدي ان انت تعمل كده اهو. طب حابب ازود الساتوريشن من تحت برضو، هتبتدي ان انت تزود الساتوريشن شويه بالشكل ده. وكده انت ضفت اللقطه السينمائيه بتاعتك بمنتهى البساطه والسهوله. يبقى دول الثلاث برامج، واي برنامج تاني تقدر تضيف له اللوتس بنفس الطريقه، بس كل برنامج طبعا حسب الاوبشنز اللي موجوده فيه. بتمنى الدرس بتاع النهارده يكون عجبكم يا شباب. لو عجبكم يا ريت ندوس لايك على الفيديو ونشير الفيديو في وسائل التواصل الاجتماعي علشان الكل يستفيد، واشوفكم في دروس جايه كتير جدا.